السلام عليكم الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الميمات، البنات، الحبابات ديالي، المتتبعين الافاضل اللي ديما كيشاهدوني وكيخليو لي تعاليق زوينين فحالهم. هذا النهار ان شاء الله غادي نشاركوا معكم من الروتين ديال الدار وكذلك حتى الشغل ديال الدار اللي قضيته، وكذلك حتى الجولة اللي خرجتها. وغادي نقترح عليكم حريشه كما كتشوفوا معايا، كتجي حمراء زوينة فحال ديال المحلات مع الاسرار ديالها. وكذلك غادي نقترح لكم وصفه ديال les pâtes ساهله للوليدات. هذا هو النهار ديالي كي دوزتو معكم. بقاو مع الفيديو حتى الاخر، كلشي غادي يكون فيه مذكور بالمقادير وكذلك الاسرار ديال الحرشه. شكرا للمتتبعين ديالي، وكنقول لكم مرحبا بكم عندي في القناة كما العاده، ونبداو على بركة الله. هنايا ثلاثة ديال البالات كما كتشوفوا ديال السميده. هذه السميده متوسطه من النوعية الجيده، يعني كنجيب انا السميده الزينة البنات، يعني الواحد الا بغى يدير شي حاجة يديرها زينه. انا بالنسبة لي الاخوات، ديك السميده ديال الفارينه ديال الفينو ولا راه ماشي سميده، انا كنفضل يا هذه يا ديال الزرع. المهم هنا كيما نكثرش عليكم، درت ثلاثة ديال البالات نخلتهم تاع السميده، نخلتهم جيدا، زدت عليهم معلقه كبيرة ديال الخميره الحمراء. هنايا على حساب يعني واحد الكمية قليله ديال الزبده. اخوات، هذه راها الزبدة سونترال اللي درت انايا، ما كنديرش الزبدة ديال القابسه لانها كتعطي واحد البنه ماشي زينة في المسمن وفي الاخر. انايا هذه سونترال ارتحيت لها، يعني واخا نطيب بها منين، يعني واخا ندير بها الحرشه ولا شي حاجة ما كتحسيش بالمذاق ديالها، ما كتضيعلكش الماكلة كما كتشوفوا. ودرت مغرفه كبيرة ديال العسل ونص كاس ديال الزيت، يعني ماشي يعني نص كاس قل شي حاجه. ها هو حتى حسيت ديك السميده ترملت، يعني غادي نبقى نحرك جيدا حتى ترمل لي هاد السميده هادي. البنات، والله الا كتجي زوينه، جربوها. انا راني هذه هي المعتمدة عندي كنديرها انا حتى الاخر. البنات، ضفت الملح وغادي نخلط ونضيف الماء. بالنسبة للماء بنات، راني غادي نضيف غير الماء ديال الروبيني، يعني ديال السقاية، ماشي الماء حامي ولا. شفتوا كي كتجي؟ ها كتجي مرمله. الا ما رملتيش الحرشه كاع ما ديرهاش، تجيك دايرة كي الخبز هكا. خصك ديرها تدخلي لهادوك المكونات فيها في السميد وتبقاي تضيفي الماء بالتدريج وانتي عينك ميزانك. شوفوا معايا هنا غادي نديرها هي انايا مجموعة وماشي قاصحه. شفتوا ملي كندير لها فحال هكا غير كنجمعها صافي. من بعد الاخوات راني غادي نفرش نديرها فوق شي ميكا. هاي واحد الميكا عندي درت فوقها السميد. ايوا غادي شفتوا كي جات هنا، فين غادي نقرصها بهذه الطريقة هذه. هاد الحرشه راه تجلس عندك حتى 3 ايام 4 ايام البنات وما تقساحش، غير ديريها في السوبيره وجربوها، راه والله ما تندموا عليها، لان مقادير ديالها بساطين. الخدمة اللي خاصكم تعرفوا تخدموها، اما اي حرشه راه مقاديرها معروفين، ولكن الخدمة خاصكم تعرفوا كديروا تخدموها. البنات، هذه طاجينه انا عندي هذه كنت اللي مكتوب فيها وجده، راها ما كتلصقش، ولكن انا دائما كنضيف لها الزبدة والسميد باش تحمر لي الحرشه كاملة. شفتوا؟ يعني ماشي انا كندير هذه لانها كتلصق، لا، انا كندير بحال هكا الزبدة والسميده كنرشها عليها وكنحطها طيب على نار مهيله وانا كندور، يعني ما حد انا حطها فوق البوطه وانا كندور ديك الحرشه. شفتوا البنات؟ بهذه الطريقة هذه صافي كنفوتها على ديك السميده كاملة، على ديك الطاجينه كاملة، وكندير ما كنخلي حتى شي بلاصة باش تجيني الحرشه ديالي كلها حمراء. صافي غادي نحط تما ديك الحرشه ديالي اللي قرصت بهذه الطريقة، وها هي واجدة. دركي حاليا البنات غادي نجيب غير الملعقه ديالي وغادي نبقى نجمع لها الاطراف بهذه الطريقة. غادي نجيب واحد المعلقة، المهم غادي نوضح لكم. هنا راني درت شوية ديال السميده فوق منها، وغادي نجيب واحد المعلقة نبقى نجمع الاطراف بهذه الطريقة باش تجيني. الجناب ديالها مجموعين بحال الكيكه. غادي تشوفوها، غادي تحكموا عليها، راه كتجي زوينه، يعني بلا ما نزيد نشكرها لكم، جربوها وغادي تشوفوا النتيجة بعينيكم. في اخر لحظة تنوضي توجديها. صافي، كنحطها على نار مهيله طيب. هنا دزت نوجد الوليدات لاتاي كما كتشوفوا، قلت نوجد لهم، نحط لهم واحد الصينية ديال لاتاي مع تاي السهره. هنا البنات راني كنوري لكم بواحد الطريقة زوينة باش البوطه ما توسخ لكمش. مين تبغيو تعمروا لاتاي من بعد ما تغسلوا الزريعه الاخوات، ما تعمروش لاتاي حتى البراد يعمر كامل. شفتوا، انا عمرته غير النص وخليته يتشحر باش ما يتزلعليش. من يكون يتشحر حتى تشحر لي مزيان وراني كنضيف، شفتوا، راني كنضيف لاتاي، راني كنضيف النعناع بهذه الطريقة هذه. من بعد عاد زدت لها، هنا درت جوج برارت، واحد البراد درت فيه فليو وواحد البراد درت فيه النعناع، لان قلت غادي نجي من هاد الخرجه هادي غادي نجي عيانه، بعدا نتلاقى لاتاي والحرشه ما ناكل بلا ما نبقى نوض للكوزينه. صافي الاخوات، ها هي الحرشه ديالي وجدت، شوفوا كي جات، كتجي حمراء من جميع الجوانب، يعني كتبقاي تدوريها تدوريها. انايا هنا اختصرت الفيديو. وتقلبيها كذلك، من تقلبيها البنات غادي تزيدي ديري لها عاوتاني الزبدة لديك الطاجينه، تمسحي ديك الطاجينه مزيان بداك السميد اللي فيها، تعاودي ديري لها الزبدة والسميده وتقلبيها عاوتاني طيبيها من الجهة الثانيه. وها هي الحرشه واجده، شوفوا كي دايرة كتفتت غير بوحدها. المهم البنات كما كنت قلت لكم بالنسبة للاتاي ما تعمروش البراد حتى للفم، عمروه غير نص يتشحر، عاد زيدوا يعني ديروا السكر وديروا لاتاي، عمروه النص، شحروه حتى كتشوفوه تشحر، عاد نوضوا البنات زيدوا اللي بقى ديال الماء طايب باش ما تزلع لكمش على البوطه من يكون يتشحر لكم الاتاي. هنا شوفوا معايا كي جات والله الا جات فنه وجات مزوينتها. صافي هنا حطيتها لهم فوق الطابله مع البيض وداك الشيء اللي كيبغيو. ايوا انا غادي ندوز البنات نلبس الكسوة ديالي ونلبس الوليدات الصغار باش نشدو الطريق. المهم هنا انا غادية مرتاحة، خليت الولاد اللي بقاو في الدار خليت لهم يعني باش تياكلوا باش ما نديرونجاش، لانني بعض المرات كنجي كنلقى عاد نوض نجري للكوزينه. قلت اللهم نبدا بالكوزينه الاول ونوجد لهم ال goûter ديالهم عاد نمشي. شكون البنات اللي كدير فحالي هكا؟ المهم اللي كدير هكا تخلي لي في التعاليق. الاخوات اللي وصلوا معايا حتى لهنا يخليوا لي like ويديروا لي واحد ال commentaire باش نعرفهم باللي راهم متبعيني. متتبعات جداد مرحبا بكم عندي في القناة، ومرحبا بكم في العائلة ديالي الجديدة، واللي معايا قدامين نقول لهم شكرا على التتبع ديالكم، المشاهدات ديالكم، والهلا يخطيكم. الاخوات ها هو كلشي محطوط وموجود. ايوا نشدوا الطريق ديالنا البنات. الوجهة ديالنا ان شاء الله غادي نشدوها، غادي نديروا واحد دويره خفيفة في الطبيعة كما كتشوفوا معايا. الطبيعة يا ربيعة الطبيعة شوفوا كي دايرة. ولا لمي كتخرجي تبعدي على المدينة كتبقاي تسمعي غير الحس ديال العصافير والحس ديال الجو ديال الهواء والريحه ديال الاعشاب والريحه ديال الربيع، كتحسي بواحد الراحة كاع في الشكل. اما المدينة كتبقاي تسمحي غير الواطه والحس ديال البز والحس ديال الاخر، ودنيك كيوجعوك ما كترتاحيش. في الطبيعة العكس، حتى الجو ديال الطبيعة كيوكل. المهم الاخوات انا وصلنا لعين صفا، هذه الدخلة ديالها، هذه الجهة ديال الكهف. ما حنا هذه بعيدة شوية على عين صفا، هذه الجهة ديال الكهف ما شحال كتشدي. المهم كتخرجي على عين صفا، ها هي بهاد. شوفوا معايا الطبيعة، شوفوا الجبل، شوفوا الجو هنايا راه ماشي بارد، يبان لكم بحال هكا الغيام، راه والله ما بارد، يعني سخون ولكن مهدن، ما فيهش الشمس اللي تضر لك الراس. هنايا البنات واحد عنده الجنان كنرقبوا عليه حنايا، يعني كتطلعي فوق واحد السور كتبقاي ترقبي عليه، داير كلشي، داير الربيع، داير القزبر، معدنوس، النعناع. المهم كلشي غادي نبينو لكم في الفيديو. وهنايا هذا بحال القهوة، المهم فيها هاد الماء. هنا بكري على ما كنظن كانوا هنا كيصبنوا الفراش ويصبنوا كلش. دابا ما بقاش. المهم عين الصفا ولات وحده اخرى، ما كانتش هكا، دابا راه عدلوها قادوها ولاو فيها القهاوي. المهم البنات، هو اللي كنت قلت لكم هذاك عنده الحوض، عنده الحوض ديالو، يعني داير النعناع، قزبر، السلاطه، كلشي داير هنا فين كيسكي. هذا هو جاي يعني لتحت، حنا كنركبوا عليه، كنطلعوا في واحد الدروج وكنبقاو نركبوا عليه. والله الا عنده الجنان ديالو، الناس كيشريو عليه من هنا النعناع، كتاخديه طري. شوفوا كي دايرة الطبيعه. هنايا راه غارس، هو راه كان تما كي مسكين يقاد اموره. المهم البنات، هذه الدخلة ديال الكهف ديال المغاره، كاين داير به القهاوي. شوفوا الشجر تبارك الله. هذه هي المغاره، شوفوا معايا هنايا كما كتشوفوا الدخلة راه داروا لها الضو، ها هو كلشي الناس راهم كيصوروا، راه فيها الضو، باردة هاد المغاره. انا ما قديتش نجلس فيها الصراحه، جاتني فيها سبحان الله، ما قديتش داك الجو هذاك، ما قديتوش، ما قديتلوش، حسيت بالخنقه. يمكن ما نبغيش البلاصة هكا المظلمه. هنايا البنات راه تما الماء كما شفتوا، هذاك راه الماء كيشربوا به، انا ما زعمتش نشرب به. دايرين تما الكيسان وكيشربوا به. هو بعدا ملي كتدخلي كيوصيك مول المغارة، كيقول لك الله يخليك يعني ما تختشوش في الماء، راه كيشربوه به. صافي، من بعد ما ساليت البنات الجولة ديالي، خرجنا على برا نشوفوا شنو كاين. كاين المنتوجات المحلية فحال الزيتون، عندهم كلشي، هذه منتوجات محليه كيبيعوهم تما، الزيتون، الدقيق ديال الزرع، النخاله، كذلك الكرموس من المنتوجات المحليه، الخروب من المنتوجات المحليه. شوفوا البيض البلدي تبارك الله، البيض البلدي داير غير 2 دراهم. العلاعل، شفتوا العلعول، كذلك القناين، الارانب. اخوات، هذاك اللي كنت قلت لكم عليه قبيلة كنرقبوا عنده من الفوق، انا من جينا الكهف هودنا عنده فواحد الجريده، ها هو عنده فحال الشباك، كتعيطي له كيجي تشري عليه، بغيتي قزبر ولا معدنوس ولا نعناع. والله الا الربطه قدها قداش، شوفي كيجيب، كيقلع ويجيب. ها شوفوا القزبر ومعدنوس، ها كيجيب لك داك الشيء من التراب، واحد الريحة ما نقول لكمش عليها. شوفوا النعناع تبارك الله، انا كيعجبني المانتي، ما يعجبنيش الحرش. ايوا جيت درت واحد الجولة خفيفة داخل من ديك الجرده. المهم كاع ديك القبضة اللي شفتوها البنات راها 5 ديال الدراهم، وقزبر ومعدنوس كذلك دينا عليه 5 ديال الدراهم. ارا ما ديري والله لا، وفيه الريحه، كاين المسنبل، كاين العادي. المهم صافي، سالينا البنات الجولة ديالنا في عين صفا. جلسنا غير شويه، ما جلسناش بزاف لانه ما مشيناش بكري، مشينا مور الغدا. هي هذه الاخوات، رحنا دوكي راجعين البركان. شوفوا كي داير الجو، خليناها عامرة الناس تما. فين خرجنا من الكهف رحنا شادين الطريق. ايوا الاخوات، نتمنى اي وحده حتى هي تمشي لها تشوف، تخرج من الروتين ديال الدار، ضرب واحد الجوله. هنا جلسنا في واحد البلاصة كنشربوا القهوة ديالنا، انا القهوة والكاطو، جبنا داك الشيء خفيف باش ما نكثروش علينا. ايوا بالصحة لينا والصحة والعقبه ليكم. جلست انا والوالدة والجدة ديالي والزوج والوليدات، كانوا كينقزوا تما ويلعبوا. تعرفوا الولاد يبغيو غير الحجر ويبغيو يلعبوا شوية في التراب. صافي خليتهم يديروا ما بغاو، قلت حتى يوصلوا للدار وغادي ندوش لهم، ما كاين لاش نزيد نعصب راسي معاهم لان خرجتهم الا باش يلعبوا. انا كنبغي القهوه، جبت معايا القهوه. ايوا البنات، من رجعت للدار لقيت الروينه ديال داك لاتاي اللي خليت لهم. اني جالسة كنغسل باش نوجد العشاء. ايوا اختكم غير من الكوزينة تولي للكوزينه، ماشي تقولي غادي تخرجي تضربي واحد الدويره وتولي تنعسي، ترتاحي، تكالماي، تعقلي على داك الجو. لا حرام، خصك تولي الكوزينه. ايوا لا اله الا محمد رسول الله. شكرا الاخوات، اللي وصل معايا حتى لهنا نقول له شكرا بزاف. نتمنى ما نكونش كثرت عليكم ونتمنى ما نكونش ممله. انا كنشارك معكم حياتي، نتمنى تعجبكم. الجولات ديالي والوصفات، فيهم وصفات حتى هما نقدر نفيدكم. ما بغيتش ندير فقط وصفات، بغيت ندير وصفه زائد جوله، يعني باش الواحد ما يملش. هنا الاخوات غادي نرد العشاء. هنا في هاد المرميطه، هاد الكوكوت، من بعد ما غسلت الصويلحات ديالي، غادي الولاد غادي ندير لهم غير واحد المقارونيه. هنا ضفت الزيت وندير الملحه، ندير هاد المقارونيه هادي. درت الماء يطيب، بلا ما يطيب راني غادي نشوفوا واش شريت هنايا. هذاك شريت عليهم الزيتون لان عندهم الزيتون زوين، غادي نديرو في هاد ال supérette. اخوات، بالنسبة لهاد ال supérette راني خديتهم من كارفور اللي خديتهم، زوينين والله الا زوينين. تعرفوا ديري فيهم اي حاجة ما تزلعش، حليب، رايب، اي حاجة ديرها فيهم ما تزلعش. خديت ثلاثة يمكن ولا أربعة ب6 دراهم. انا داك النعناع اللي جبتو كنت déjà بعدا نقيتو ملي كنت جالسه. انا دابا غادي غير نديرو في الميكات ديالو، ميكات باش نحتفظ به. وصافي البنات، كلشي شاركته معكم، كلشي على عينيكم، من الجولة للشقه ديال الدار، كلش. ضروري قبل ما تخرجي، كل خرجه خص تكون الدار ديالك يعني مجموعة اكثر هي الكوزينه، باش من تولي مرتاحه، ماشي تولي للشقه. بحال انا كنت جمعتها، كنت وجدت غير لاتاي، دابا غسلت غير دوك الكيسان ونت ندير العشاء. لو كان ما كنتش درت لاتاي وما جمعتهاش كون فضحتي فضيحه، كون راني بديتها بلاتاي والشقا والعشاء والجميع ونستفو هادشي اللي درنا اللي جبت ودوشو الوليدات، والله الا كون راني تهلكت. المهم الحمد لله، اللهم هكا ولا والو. المهم الاخوات ديالي، كما كتشوفوا راني درت في الميكا الاولى. هذوك الميكات زوينين هذوك البنات، ما كيدخلوش الهواء وما كيخرج يخليوش النعناع يشم، يعني الهواء ديال الفريجيدان كيبقى محتفظ باللون ديالو وكذلك بالريحه ديالو، يعني احسن بدوك الميكات العاديين، والله الا احسن منهم بهم. يعني اي حاجة كنديرها فيهم ما كتضيعليش. كما كتشوفوا ها كندخلهم تما ونبلع، ندخلهم تما ونبلع، كلشي ساهل. صافي هنا صافي الماء راه طابلي، غادي نجبد غير les pâtes ديالي. قلت غادي ندير les pâtes للوليدات، وكانت باقية لي تما البطاطا مسلوقة خليتها بردت فريجيدان، ايوا غادي نديرها سلاطه هكا كمرافق وصافي. نمسح المكان ديالي. هي هذه، شوفوا معايا les pâtes، غادي نضيفها على ديك الماء. كنت رميت فيه واحد كنوره، ضروري كندير فيه كنوره ديال الدجاج انا. اللي ما بغاتش دير ما ديرش، دير غير الملحة ونخليه يطيب. هنا البنات البطاطا كما كتشوفوا راني كنقادها سلطه. صافي نزيد عليها الطوماطيش اللي ما غاديش ندير معها البصله، فقط غادي غير ندير غير الطوماطيش، اللي بغى ياكل وصافي، اللي غير ما بغيتش يعني ندير غير les pâtes هكاك. اما حنا رحنا عيانين صافي بنات، ما كنخرجوش بزاف، نهار اللي نخرجوا نجيو مسهسهين فحال اللي كلينا الدق، والله العظيم. تخرجي غير شويه، الناس يضلوا في الرحلات وفي الجولات ويخرج منا وينقزوا ويطيبوا على برا وما يديروش هاد الفضيحة اللي نديروها هنا. حنايا غير نخرجوا 2 ديال الدقائق، ثلاثه، نوليو راسنا يوجعنا، يدينا يوجعونا، كتافنا يوجعونا، والله العظيم. ما عرفتش علاش، واش حنا غير ديال الكوزينه؟ شكون البنات كيفي حتى هي غير كتخرج كتسهزه؟ هنا صافي غادي ندير الطوماطيشه ديالي ونردها، ندير لها نردها الفريجيدان حتى يجيو باش يتعشاو، تيحان يجي وقت العشاء، ونمشي من بعد نشوف الدار ديالي، يعني القنوت واش الا خاص شي حاجة تنطوا ولا الا خاص شي حاجة تجمع، ونمشي نرتاح. اخوات، شكرا لكم بزاف البنات على التعليقات ديالكم. كنشوف بعض الاخوات دخلوا تفرجوا ما داروا لا commentaire لا والو. ما فيها باس تخليو commentaire وديروا حتى نتوما واحد التعليق وديروا j'aime الا كنتو جدادات انضموا للقناه، راه ما فيها باس الاخوات، عندكم لاجر غير باش الفيديو يزيد يطلع في المشاهده، وكذلك انا نفرح نتلقى عندي متتبعين جداد. وشكرا للبنات المتتبعين ديالي اللي كيخليو لي دوك التعاليق ديالهم. شكرا لكم بزاف. ايوا البنات، كما شفتوا صافي ضفت الملح والزيت وغادي نخليها نحتفظ بها في فريجيدان حتى يجي الوقت ديالها ونحطها في شي طبيصيلات. هذا هو النهار ديالي كي دوزتو البنات. شكرا لكم كما قلت لكم وشكرا بزاف. بالنسبة les pâtes الاخوات، انا ما درتهاش يعني بالروا كما كتشوفوا هنا، غير سلقتها. دابا صفيتها، غادي نزيد عليها الطون وغادي نزيد عليها la sauce، اي la sauce كتستعملي تزيديها لها. صافي كتجي بنينه بنينه، والله الا كتجي بنينه. كثر من درنا لها داك، كثر من درت لها ديك الضامه ديال الدجاج. صافي وغادي نخلط ونغطي عليها حتى يجيو الوليدات ونحطها لهم. نغطي عليها البنات باش ما تيبسليش، كما كتشوفوا les pâtes في الساعة كتيبس. صافي هي هادي، وبالصحه والراحة للجميع، وبالصحه والراحة للوليدات وليكم نتوما المتتبعين ديالي. مرحبا بكم عندي، كما يقولوا مرحبا بكم في قناتي، وشكرا لكم على التتبع ديالكم، وخليت لكم الراحه. واللي مريض الله يشافيه، كذلك اللي بغى الذرية الصالحة الله يعطيها ليه، واللي عنده شي كرب الله يفرجها عليه. هادشي اللي غادي نقول لكم البنات، وشكرا لكم بزاف، وشكرا لكم بزاف، والله يجازيكم بالخير يعني على هاد المجهودات. انا كنصور فيديوهات وكذلك نتوما كيكون عندكم مشاهدات كتشاهدوهم لي. شكرا لكم بزاف، وشكرا على الوقت ديالكم اللي كتعطيوهني وكتبعوني، وكذلك كتخليو لي ال like، وكذلك كتخليو لي commentaire، واخا حاجة قليله ولا بنات قلالين. المهم الحمد لله بعدا عندي متتبعين. وخليتكم في امان الله وحفظه ومع السلامه. هذا هو الطبق ديالي وهذه هي السليطه ديالي، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله، وخليتكم في امان الله وحفظه.